السلام عليكم. هذا الجزء الثاني بالنسبة لل passeport. باش تكمل الاستمارة، كتجي لهنا، كتدخل لهذا demander passeport. كتجي اول حاجة كي يكون وصلك هذاك الكود ديال ال timbre. اللي ما شافش، اللي بغى يعرف كيفاش يبدا داك ال code timbre، يرجع للفيديو اللي كنت لحت déjà، راه شرحت كيفاش كت demander داك ال timbre. كتكتب الكود ديال ال timbre تما لتحت، كتكتب النمرة ديال la carte nationale، كتكتب le nom ديالك وال prénom، وكتعاود تكتبهم بالعربية عاوتاني هنايا، وكدير la date naissance ديالك، وكدير le lieu de naissance ديالك فين تزاديتي، والنمره ديال التليفون. هادشي اللي كاين المعلومه، والتليفون ديالك والايميل ديالك، صافي، وكدير valider. وهنايا كتكون ساليتي المعلومات ديالك كامله، صافي، وكت télécharger الاستمارة ديالك. هادشي اللي كاين، والله يسخر الجميع.